صاحب البيت ده صحي في الليل متأخر على صوت الجيتار عنده، والأغرب من كده إن مفيش حد في البيت غيره. لما قرب من صوت الجيتار شوية ده اللي حصل، اتوقف صوت الجيتار فجأة، ولكن كان دي بداية لهجوم كيان غامض عليه. قولي لو انت مكان صاحب البيت ده هتعمل ايه؟ وهل هتسكن فيه تاني؟ ولا دي هتكون بالنسبة لك آخر ليلة؟ قولي رأيك في التعليقات.